أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا
إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن
صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله
يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله
يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه
عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله
يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم
لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن
عليه وسلم أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله.
يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله
يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه
وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله
يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم
لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا
رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم
أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا
رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم
أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم لا إله إلا الله. يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله. يا حي يا قيوم
لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم أستغفر الله يا حي يا قيوم لا إله إلا الله يا رحيم يا رحمن صلى الله عليه وسلم